هلاو يا بنات، اهلا وسهلا بالجميع. مثل ما طلبتوا مني راح اقدم لكم الدرس الاول لرقص الهجع. انتوا طلبتوا الهجع، لذلك راح ابدي برقص الهجع، واذا حسيت اكو اهتمام وفعلا تردون تتعلمون رقصنا بالطريقة التراثية البسيطة الجميلة بدون اي اضافات غريبة، تابعوني شجعوني حتى اعرف انه انتم مهتمين. التمرين الاول هو المشي مع ايقاع الهجع. ايقاع الهجع هو كالاتي: دم تك تك دم تك تك دم تك تك دم تك تك. okay، لاحظي الوقفة الموسيقية او الايقاعية بعد الدم، دم تك تك دم تك تك دم تك تك، ضروري نسمع حتى يكون رقصنا مع الايقاع. خلينا نمشي. اول شيء لما اذا اريد ابدي بجهة اليمين اخلي وزن جسمي على جهة اليسار، وايدي اليسرى تكون مع اليمين. 1 2 3 4. مرة ثانية راح أبدي باليسار، فأخلي وزني على جهة اليمين، هذا خفيف. 1، يعني احنا نروح لي جوا وبعدين نصعد لي جوا ونصعد، حتى كعب الرجل يساعدنا بهاي الحركة. أراويك إياها من ورا ونمشي. 1 2 3 4. ممكن احنا ايضا نتصرف مع الخناجر، نخلي الخناجر يعني تمشي ويانا وتسوي لنا صورة حلوة اثناء الرقص. ضروري اثناء الرقص التنفس. التنفس يعطي الجسم راحة ويبين انه الراقص او الانسان اللي يؤدي الرقص انه هو مرتاح وانه هو منسجم مع الموسيقى، فدائما تنفسي. الشيء الثاني هو عدم فصل أجزاء الجسم، يعني مو أمشي وأني شادة باقي أجزاء جسمي، وإنما كلهم يمشون معاي، الجسم كله يتحرك بطريقة طبيعية، وبنفس الوقت عندنا استقامة أثناء المشي. okay. الحركة الثانية هي تبدي من تحت الخصر، نخلي الوزن على جهة اليسار وبعدين ننقل الوزن إلى جهة اليمين. جربي وياي، جربي بس نقلي وزنك، نقلي الوزن. هسه أريد حركة مركزة، أنزل إلى الأسفل وأصعد مرة ثانية بي، يعني كأنما أنطي شيء للأرض وبعدين أخذ شيء من الأرض، يعني تنطين شيء وتاخذين مرة ثانية، وهكذا. 1 2 3 4، 1 2 3 4. والخناجر شنو تسوي؟ 1 2 3 4. بهاي الحركة ممكن نعمل أكثر من شيء، يعني أكثر من اتجاه. أول شيء وإحنا موجودين على نقطة معينة. الشيء الثاني نعمل يعني كدائرة حول جسمنا، دم تك تك دم تك تك دم تك تك دم تك تك 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. الشيء الثاني هو انه ممكن نمشي بهاي الحركة الى الجانب ونستخدم الخنجرين سوا، دم تك تك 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 دم تك تك. يلا يا بنات خلينا نعيد كل الحركات اللي تعلمناها بس مع الموسيقى وزن الهجع. okay؟ حاضرين؟ جاهزين؟ يلا تمام. تك تك دم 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 تك تك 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 دم. جدا أحبها وممكن نطورها إلى مستويات متقدمة، بس خليني أسويها لكم بسيطة، أبسطها لكم. تذكروا شغلة الإحساس بوزن الجسم. حاليا أخلي جسمي، كل وزن جسمي على جهة اليسار وجهة اليمين فارغة. فأنقل وزني إلى جهة اليمين. شوفي، أرفع رجلي وأخذ الوزن وأصعد، أحط رجلي بالأرض وأصعد، أحط رجلي وأصعد، وهكذا. وهسه انزل بالخناجر، ما راح انزل وياكم الى كل الارض، يعني الحركة هي تكون هذه. حاولي. ودائما استخدمي كعب الرجل، يعني نصعد وننزل، ينطينا ايضا حركات جميلة. okay بنات، خلينا نعيد كل الحركات مع ايقاع الهجا واغنية من اغاني الهجا. الو.